ابوك لا ابو ذاك اليوم اللي هذا هو ونشيل بهالدنيا. وانا شكو عندي بالدنيا غير تماضر، تماضر حياتي الملعونة حلوة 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 وتستاهل كل شيء، لازم اشتري لها كل شيء لعينها، لازم. اخ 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 بس مني الفلوس انعل ابو دقيقة دقيقة دقيقة، اكسر حجرة مصطفى واخذ احسن شيء فيها. ذاك الوقت شو يسوي مصطفى؟ خليه يسوي. منو قال له انزل بحوشي بلا رضاتي؟ باكر باكر عيوني تماضر، باكر كنتار وشربايه ونفا، بس يكون تنام مرت ابويا ولك دنامي من نامت عليك طابوقه. الليلة جمعه ولازم تنام من وقت، ولك دنامي دنامي. شي نومني شي نومني، روحي لابت من العصر لي هسه، لو عنده نيه كان من زمان طلع منش وقت من خلصنا الشاي. خش بالحجره والغطه غطه. شلون؟ لو اجى حسين وعرف مصطفى هناك ايش راح يقول؟ والصبح لا شافوا جواري يمه ايش راح يحجون علي؟ ايش راح يقولون؟ عيني مصطفى يابا مصطفى اطلع مصطفى اطلع اطلع مصطفى. شو اهدني شو اهدني؟ نص بعد ربع مص. تقوم على كيفي وافك الباب اطلع. ما اطلع، اللي هي تجي تفك. لا اذا جت فكت الباب اقول لها كلامك يا جفاتي والدنيا ليل وكلها لا تقيم علي القيامة. ويلي هادي هادي فدوة اخو ما خسرت ساعتك. انت ما تقولي تفاول علي؟ مو بعد من الساعة اللي ما خسرتها. زين لا تقول لي بيت الله يخليك. 10 إلا 5. اطلع، هذا هو اطلع. لا ما اطلع. اطلع وتشوفني سكران والله يا علي كل اللوزينة. لا ما اطلع. شلون؟ شلون هسه حسين على جيه اليوم ينصب لي عزا، هو بلا كل شيء يوم يوم عيني بحوش ابوه، هالنوبه يجي ويلقى رجال غريب بايت عندي بالبيت، عباله كان رايد تيبه، اشو اجى العصر والشاي بيده، يعني ما اقول لك تفضل يابا اقعد اشرب لك استكان شاي، اوقع وسوالف جرت سوالف، عبالك دربه ونفكت وخش بالحجرة وبعد ما طلع منها. شلون؟ سليمة خاتون سليمة خاتون سليمة خاتون. سليمة خاتون هاي مو سكرة بس شوية خدران وعطشان وجوعان. شكر راح يكفيك شهرين، شكر. مال انجليز، شاي مال انجليز، ويسكي مال انجليز، وقول الانجليز مو خوش وادم. هادي هادي فدوه لسه مخصر ساعتك. هاي انت ايش راح يفرق وياك اليوم حسين؟ لك بابا موسى اللي داجي غالو. الله يخليك قول لي بيت الساعة. انا لله وانا اليه راجعون. اللي كله فطمه. ساعة بالعشرة. بيضة اليوم راح اظل سهرانة للصبح، هذا شلون قهر؟ خاف مصطفى خاف بالنوم. ايه ايه الصايم المصلي الخاتم القرآن مرتين. بلاك وين ينام؟ فراش بطانية دنيا باردة، هذا شلون قهر؟ هسه يثلج من البرد، هسه يتوجع. شلون؟ شلون؟ ايه هالايام ما يجيني ويده فارغ، الشكا والجاي هو يقعد يسولف ينسيني هموم الدنيا كلها. ايه الرجال الرجال شمعة بالبيت. شلون؟ هسه يثلج من البرد، هسه يتوجع. تزول عليه السليمة، شلون تخليه نايم على قاعد هالبرد؟ شلون تخليه يتوجع؟ اوديه للحاف. يمه شلون اخش عليه القبة؟ عيب. اروح لو ما اروح؟ لا ما اروح. اخش عليه القبة؟ لا لا عيب. هسه شو يقول علي؟ أزيد سلومي، أزيد سلومي، راح تخبليني سلومي، راح تخبليني. تعالي وشوفيني بحال. تجي وتخش وتشوف هالقلباوي والغراضي بالدرب. هذا هو، خل تجي وش ما يصير خلي يصير. ماكو فايدة، اليوم راح يبات هنا واتعزى واتسخر. هذا هو، راح ابات القع. هذا هو، اكسر حجرة مصطفى واخذ احسن شي بيها. فيما لا هادي، فيما لا. هذا هو، اليوم راح اظل سهرانة للصبح. يا حلو يا ابو الستارة مسيمة تسوي بشارة، مسيمة تسوي بشارة نص مصة. يا يمه اجا حسين. خوش هذا يومي، بس يلا الكيسة خلي بيه الغراض. هذا احسن كيس كيس للغراض، احسن كيس. وين القفل؟ عجايب، الظهر كان هنا قفل، وين صار؟ جيتي سليمة. خافت. يا هلا بعمران. ويش اكثر؟ شلونك؟ الله يسلمك نشمية. شلونك؟ زينة؟ العروس وينها؟ هسه تجي. مضوري؟ مضوري؟ عيني هاي وين رحتي؟ اجي وراك. اي هات يا هات، هذا حلالك والله بدالك. ايه هاي فلوس الضمان. بارك. ايه شوفي شوفي جايب لنا عمره، حسبالك الي؟ الله وكيلك. اللي يبكي اللي قلبه حار. هاي هي اصل القلب. لا شلون نشميها؟ اللي ماكو حرارة بقلبه يحس بالبرد وهو بلبة الصيف. تمام ولا لا؟ مضوري عيني قعدي، شكو واقفة؟ قعدي؟ قعدي. يلا. بوقي بوقي، اليوم الصبح حشته من البستان. اذا تريدين انا اقشرك اياها. ايه واني ما حد يقشر لي. اني ما عندي لا اظافر ولا سنون. إيه الناس تقشر اللي عندهم اظافر وسنون. انا شمية قمت تغارين؟ اغار، تريد الصدق اغار. اذا هي جيبي جيبي يا جيبي دا اقشر لك اياها ما دام قمت تغارين. لا حاج هيجي هيجي بالك حار؟ حار حار مثل النار. لازم هيجي. عمران عليك الله، عليه من جاء. علي من نشمية؟ أنا أعرف علي من جاي، تريد تعلمني؟ أنا بزماني كنت أشيل مشارب الناس على الشافع حتى أروح أشوف أنا بصاية ترى. بس نشمية عبالك ما حد عشق قبلها. خالة نشمية التمن صار هواية على النار، أروح أشوفه. وأنت ليش بالتمن؟ خالة نشمية طباخة من أول باب. تعال قومني. يا الله رجلي توجعني. يلا نشمية ايش دعوة شايلة هالقشحة؟ شايلة روح الميتين. زمان ما جيتونا للبستان. مو خالة نشمية ما تقدر تمشي. خالة نشمية ما تقدر تمشي، زين وانتي؟ خوب انت ليت ترى كل يوم وعيننا على الطريق، على الرايحين وعلى الجايين. تالي قلنا ايه الما يجينا احنا نروح له. هلا بيك. والله بتزعل نشمية. ليش تزعل؟ تغار تعرفني على من جاي. تردين الصدق؟ أنا جاي على مودك. فدوة إلك أقطع لك البستان كلها. زعلتي؟ أخاف تجي خالة نشمية. لا تخافي. جر إيدك. ليش باردة؟ باردة. دفي. السلام عليكم. عليكم. جوز مني وعليكم. يا مصطفى بعد اكو شغل؟ هذا كله من الانجليز، اخ الانجليز. اشرب اشرب. اشرب. وبالعكم القاع. وين راحوا؟ طاب الخير عليكم. الله بالخير. تمام. فتيك جيب لي. ايه. جواد جواد. ها؟ والله بلا زحمة، داود ما شفته اليوم؟ ايه شفته اليوم الضحى يا ابو الكبه. شنو ما رايح الشغل؟ هذا يا شغل مصطفى، مصطفى هذول الانجليز. تمام؟ والله يا وحدك. والله جواد بلا زحمة، ما تدري وين اقدر اشوفه داود؟ مصطفى وضحكتني. تدري هذا مثل الزيطة، لازم تدور عليه كل كاش تلقاه. تمام خلاص. تمام والله. جواد بلا زحمة. زين راح ما تدري وين اقدر اشوفه. هاي مشكلة. هاي خوش قدغه. ما ادري يقولون الى هبطنا من الشغل. تمام خلاص. تمام. صح. على من تعتمد؟ على من؟ على من تعتمد؟ عبانا الانجليزي يبخون وتبقى اجوان الويسكي والشكر والشاي تروح تجي ويبقى لك ايش يبقى. كل شيء ما بقى، كل شيء ما بقى. راحت الصاية والصرماية، راحت فلوسك سليمة. شو وهدني وصدقت برحومي وربعه وطيتهم نص 17 دينار؟ شو وهدني من طيح الله حظك مصطفى؟ شو وهدني؟ وين القيهم دول؟ وين القيهم؟ الكلب حلف الف يمين يقدر يسوي كل شيء، كل شيء. انا شفت زعتك. ايوه تقول ابو ابراهيم ابراهيم. اي والله خماس اليوم شاف داود افندي. اي والله ابو سبع وين شفته؟ قل له يا ابو والله اليوم ضارب قراج عانم. اي والله. شو يسوي قراج عانم؟ يعني غير راح يمشي العانم. الكلب وفلوسي. يا فلوس. اطلبه 7 دنانير. لا والله. والله. دقاي ورا عندي. مصطفى ان كان ما عندك سند اقبض اصوابك بالنفس. طه طه تعال يا معود، تعال تعال. شوف ناوي اجيك للبيت. هلا بابو ابراهيم. شو ما بينت؟ يابا شجيك بطلوني. هاي شنو ذولا ايش قد مبطلين؟ اوه هواية هسه كل المعسكرات فارغة. هذا بالوشاش واليم السكك والبالصالحيه راح يطلعون من بغداد بعد شلهم بينا. زين يابا زين لعد عبر فلوسي ال5 دنانير. ابو ابراهيم ترى اني هواية خجلان منك. لا يابا لا تخجل، حسبه ما صارت فلوس ترجع لي، شكو بيها؟ مو هي على مود الفلوس. شنو القوانين الجديدة؟ الفلوس انصرفت. شنو؟ يا فرود هذا؟ هاليوم مرتي جابت جاهز. يوم مرتك تجيب فلوس الناس؟ يعني ما ناكرها عليك. لا والله عايز تنكرها علي. احسبها زين عليك، اول ما اشتغل اعطيك اياها. بابا يا دين، وش وقت تشتغل؟ ورا ما يطلعوا الانجليز يبقى شغل؟ ليش لعد؟ قابل احنا عايشين عليهم؟ على ابوهم. اسكت اسكت يابا اسكت. فوق من فوق سيارة وقعدوا ورا steering. هسه وينها؟ الصبح كانت عندي سيارة، والظهر جاني مستر جوني يهز بكرشه، شكل ماكو، سيارة النوم، وانتهت الحفلة. بس انا ايش علي؟ طيني فلوسي. ومنين اجيب لك؟ تعال دور. ها ما املك غير هذا الربع دينار وجد ازقنا بعرقي. وهاي مرتي كل يوم بطنها العلوها. درت اجودها من هالعاده ما اقدر. دخيلك لا تداهرني بخاطر الله. ابو ابراهيم تريد تكتب عليكم بياله؟ انا ما عندي مانع. تريد تشاهد شهود؟ انا مستعد، بس الفلوس انصرفت يا مصطفى. بابا روح اشتري بعقلك حلاوة. الله ويدك، شوف لي مشتري. كنت اقول لك طه لا تعطلني تراني وراي شغل. شلون؟ وراي شغل. يا شغل؟ انت راح تقعد تتحداني مثلي. لا تتجسر علي. ما تتجسر عليك، بس الفلوس انصرفت، عجايب. زين بابا زين زين. طيلكم بياله بال5 دنانير. بالك كان يبايقها. زين اخويا زين، امضي لكم بياله واني الممنون. ابو ابراهيم نسيت من رخصته. السلام عليكم. لا لا يلا غالي. 5 دنانير. اذا طه المؤدب العاقل اكل فلوسي علي. زين شو راح احصل ال7 دنانير من داوود وال5 من قومي؟ يعني الفلوس راحت؟ يعني 17 دينار راحت؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي بوجه من مصبوح؟ بوجه من؟ هاي رقصة حصان كبيرة. من رقصني الحصان أول مرة بعدني شاب وقوي، بس هسه شو أسوي؟ الفلوس راح، فلوس راحت، وجه من مصبوح. شو راحت فلوس السليمة، راحت راح. أريد أصير تاجر، تاجر يا يا تاجر، يا تاجر، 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 لك لا تظل طول عمرك تركض والعشا خباز، لا تظل متهجول وما تدري باكر اكو فلوس غدا لو لا. تاجر، والله لا اظل بطرق هالفنطرون، طرق هالفنطرون. كل شيء راح، كل شيء. صرباي راحت، الانجليز راحوا. من كان يصدق الانجليز يطلعون؟ من كان يصدق؟ منو مالين الدنيا والشوارع. حتى مرهون ابو قنبوره كان يقول الانجليز ونخوة سليمة الخبازه جول الدنيا بيوم واحد. من كان يصدق؟ هواي راح يبقون اليوم القيامة ومن يرحون ياخذوني وياهم. شي في شي في اروح وياهم. راح اظل هنا، اظل هنا ويا الجوع. الجوع، ويا الجوع، ويا الجوع. هاي وين يابا؟ عوف لي، عوف لي اياه، عوف لي اياه، الله يخليك عوف لي اياه. بعد عوف لي اياه يا خمار. عوف لي اياه، عوف لي اياه. رحومي تعال اقعد احكي وياك. شو تريد مني؟ تعبان. تعال اقعد هنا، مو مكان حكي. جوز مني ما اجي والسلام. شو ما جيت اليوم؟ اذا بطلاني الانجليز لويش دا اجي؟ غير تجي تقول دعبر الفلوس ال5 دنانير. يا فلوس؟ هاي سكران. الفلوس بجيب العروس. شوف رحومي لا تصير ادبسز، ترى الفلوس اللي اخذتها مني يعني قابل اني بايقها. شنو ماكو قانون؟ قانون؟ لا اكو دنبق. إيه هسه بس فهمني، سكران لو تداهرني رحومي؟ لا سكران ولا هم يحزنون. يا ثاني بايقها الفلوس؟ لا اشهد ما بالله مال تعب كتف مال حلال. اسكت ولا كلمة زايدة لا تحكي. اوي فززتني. امشي لك امشي. رحومي لا تعذبني. تريد اقول لحمزة المفتش ايش كنت تسوي؟ رحومي واقول له تخلي قوال القشر؟ ايش تصيح؟ جرم قصقص. ما انت سكران كلش، ما تعبانك يجوز منك. خذ الميداني انا. شورطني من ساعة سودة، شورطني، شورطني. شقولها السليمة الخبازة؟ فلوسك راحت ويا روحة الإنجليز. راح أظل هنا، أظل هنا، أظل ويا سليمة الخبازة. سليمة الخبازة، سليمة الخبازة كنز. سليمة الخبازة بيدها الصنعة، والله يعلم كم دينار اكو جوا راسك. هنا حوش، حوش كبير. أتزوجها، أتزوجها، إيه أتزوجها السليمة الخبازة، أتزوجها السليمة الخبازة وخليها تبيع الحوش وابدي من جدة وجديد، ابدي بشغلة جديدة، بصرماية جديدة. هالمرة ما اخليها تفلت مني، ما اخليها تفلت لو تنقلب الدنيا. اقول خيرية، اخاف هذا الحب والكعك ما يكفي. مصطفى يقول عنده شربة مال انجليز، شو تقولي لو اجيبه وتشربوا ويا الكعك ما احسن من الشاي؟ شربت ويا الكعك اطيب من الشاي. هاك انت فكي البصل، خيرية انت فكي. يابا هذا شلون شربت؟ هذا شربت من العال اصلي، انا معلمة على فك البطول. هسه ولا تجيب. قبل ما ينقلون مدير رجل العتيق كان كل اسبوع لنا بطل. يعني هذا شلون شربت اصلي؟ شلون بطل سرمهور؟ بالعافية عيني ان شاء الله، بالعافية. اذا انا شفته نسيت افك البطل، المدير العتيق كله ما صار له شهرين من النقل. بلاك تعرف شلون افكه. خلتك ترد يلا. ايه يعني هاي شلون ريحه؟ عبالك ريحته بهارات. يعني هذا شربت اصلي ما مغشوش، باوعوا عبالك سيفون. بالعافية عيني، بالعافية بالعافية. أميرة دي فضلي فدوة. هذا يزيد فضلك إن شاء الله يوم اللي يجيك الولد. سلمك. آمين آمين. الله يسلمك. ليش عيني شكو بيه؟ لا عبالك دول. دار عبالك دول. أنتم معلمين عالدبش. أنا شربه هالشكل. شرب عيني، شربوا ليش صافنين مال الفرح هذا؟ أني خما بس الإنجليز يقدرون يشربوه هيجي. يمه عبالك دا تشرب دهن الخروع. عيني عبالك اسكنجبيل مثل العسل. هنا هذه شربة مال محتشمين، فيش يبرد القلب. ايش قلت انه الحكومة الله يسلمها تشتري فتش كم صندوق وتذبه بالسوق. ولك ما خلصت الشكا يعني هالقد فاهي؟ وانتي شعرك مني؟ ما تقلين اشرب بلا شكر. سكتي سكتي سكتي، مسح العرق من وجهك. ها؟ انت دا تشوفين شربتك شلون مقوبه؟ عيني خيرية فدوة لا تتعاركون، هذا الشكر يمكم قربان. بكل عزاء تنصب لي نفسها مولاي. رديفة ليش هو بالعرس تتعاركون؟ اخ لو خيط المرارة يروح لكان صار احسن شربت. رديفة تصير عاقلة. اشوف عقل انجليزي وجرام عمار. رديفة تصير عاقلة، المراية عقلتها بعرسها. ها؟ عرس؟ يزوجون. انت عيني اميرة وانت تسواهن، انتو بعدكم حديثات مثل الورد. نظيفة بس. سليمة الخبازة اخذت رجال. بس هي هاي مال شيمة مال عزيمة شخوط وتخربط. يا ام حسين اشربي شربة لا تبكين، اشربي شربة. شربة مال الخلطة. ولك هذا عرق. عرق. لك يا عرق؟ عرق مال انجليز. ليش اني ما اعرفه؟ حمادي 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 وجعان وراح يموت كله من ورا العرق. حمادي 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 ولك حمادي ابو سنون المكسر. خليه ساتر علينا، خليه قابله قابله. قحط الياسين، حتى سليمة الخبازة أخذت رجال. مثل هي هاي مال مثل المخبلة، أنا ما شايفة ناس. عيني سلومة، عيني سلومة، عيني حلوة سلومة حلوة، تفاح عجم سلومة حلوة. ولكم التشريب التشريب عنا التشريب. ولكم جوعانة فتكعكات شاي ماي حار حار، ولكم حار حار. بنزون نزلت، بنزون نزلت بنت الفقر. وينكم؟ وينه؟ وينه ابو رواله؟ وينه؟ ولك حمادة حمادة، وينكم؟ اني هم جيتك الطاطح، عبالك بس انت تتطاطح؟ داود عرب المارس العرب انت هدرت بالفانوس. هو هذا مطر لو طوفان نوح. حمادي حمادي اقعد اكل، جبت لك باقي الليل تفك مطلوب. ريحة البطنة تشفي العليل. ما أدري منين جاني الضعف، كنت طالب مثل الحصان. دخل وحتى الضعف يروح منك. ما أقدر. طيب وانت ما تاكل لقمتين؟ ما اقدر اكل. صاحب نزلنا مصرف. نزلنا درهم. صلى عليه. صلى عليه. صلى عليه. يلا عيد باقي الله، يلا عيد باقي الله. انزول عليها راح يطير الاكل منها. تعالي تعالي، ترحين تتوجعين مثل ابوك. ماما اريد ساعة. والشكر منين؟ هسه ابوك يصير زين. ابوي وقت يصير زين. الله كريم، خما راح يظل وجعان للتالي. كل شي يتعدل، كل شي ينفرج، كل شي يصير زين. ما راح تبقى الدنيا هيك. باكر لو عقب باكر ما نشوف إلا الباب تندق واصيح من مكاني، منو بالباب؟ اسمع فد واحد يقول اني فارس الفرسان. واطلع واشوف قدامي فارس حلو وجهه نوراني راكب على فرس شهبه نظيفه تلمع لك عبالك نازله من السماء. اقول له شو تريد عيني؟ يقول لي منو عندكم محتاج؟ اقول له احنا عيني، احنا الشايب صار له شهر نايم بالفراش. يقول لي قوموا. اقول له وين عيني؟ يقول لي قوموا لموا غراضكم وتحولوا البيت جديد، الشايب يقدر يمشي؟ اقول له عيني وشلون نعيش من غير شغل؟ يقول لي ماكو خبز من غير شغل. اقول له ايه عيني ايه، انا قوية قوية واقدر اشتغل من الصبح للمغرب بس اعطيني شغل. ونقوم ونشيل غراضنا ونتحول البيت جديد ما بي رطوبة. المن ناخذ ويانا؟ ناخذ الخوشه وادم ويانا، ناخذ فتحية ام الباقلة، حرمة مسكينة نقعت لنا قرصتين خبز وما اخذت فلوس. وناخذ المقرود مرهون ابو قنبوره، منو عنده بالدنيا؟ ناخذ كل الفقرة، الحوش كبير كبير وحجره هواية، ناخذهم وناخذ كل الناس الطيبين. على قبر عيشه كشفت الفاشه تلعب بالخرخاشه طاحت كيس بالبستان الله ينصر السفر يا تدرين ايش مشتهي؟ ايش مشتهي؟ مشتهي حصان. يا حصانك شر يا حمادي. حصان اشده بعربانه واخليه يسرح بكيفه. تدرين شلون مديقة سمعي؟ وانت قاعدة على السكملي والرشمة بيدك، ومنين ما تجرين الحصان يجي وياك. هذه يا مرة هالشكل. انت تروح وتجي على المرية، المرية تحبل وتجيب وتربي وتداري رجلها الوجعان، وانت عندك الحصان احسن منه. رديفة لا تغثيني وتغثين نفسك، قلبي محروق على حصان وعربانه، انا مش عندي بالدنيا. واني احسن لو الحصان. رديفة ما ادري شو اقول ياهو الاحسن، لو تقولي لي انت احسن لو السيارة، اقول لك انت تسوين مليون سيارة شوفر ليتو عن ترناج، بس بالحصان متحير وما ادري شو اقول لك. رديفة لا تنقهري، عمري كله قضيته ويا الحصونه. قبل ما اتزوج كان الحصان ديني واماني، ومن انا صغير كنت اركض ورا الحصونه. ابويا كان مشاري، الحصان بني ادم رديفه والسيارة حديد. سمعتي فد يوم واحد سحق حصان؟ الحصان حياتي رديفه. اوفش ولكم ارد اشم ريحه حصان. ايش قد داريتك؟ لازم تداريني رديفه، انت مرتي. يا حمادي اشوف صار لك شهر نايم بالفراش، ما شفت اجى حصان ودارك. ما يخالف رديفه، الحصان خمود اختار، الحصان زمرد رديفه. ايابا الدنيا شكد حلوة. ايابا ابن الحجية، ابن الحجية ماكو، لازم قاعد ينطر فالسابقه مثل حصان العجاز. كل شي تبدل، كل شي تغير. زمان سليمة الخبازة الزوجة، مرهون ابو قنبورة قاعد ينطر سابقات، والطالة انباعت وصارت معمل. بس انا ابقى اسمي طالة للابد، ولك انت طالة طالة. حمادي الحمد لله على السلامة، قمت ان شاء الله من الفراش؟ لو بيك صح وبيك، انا اخوك. يا ذي قهر، انا ما عدت صحوبي. كيفك عليك؟ ما عدت. احكي لي صحوبي داد، احكي لي شكو ماكو بالدنيا. يابا شكو، البارحة نور السعيد اعلن الحرب على دول المحور وراح يفتح جبهة على بحر مرمرة. ايه ونسميها جبهة شلح واعبر بهزر. السلام عليكم. هلا بمرهون. هلا بمرهون. هلا باخويا، شلونك مرهون؟ الحمد لله، انت شلونك؟ انا مسنايه على بختك، مسنايه. احكي لي مرهون، اشو ما رايح مثل كل يوم؟ جال بعد ما يدور سابقات. ماكو فايده حمادي، الطاولة كانت ساترة علينا. مرهون، هاي انت تروح وترجع الطاولة، الطاولة انباعت وصارت معمل. وحاج سليمة هم راح ينباع. لو على بختك صاحبي. اي والله مصطفى يقول غير. راح يبيعوا لاصحاب المعمل دينتم ب 400 دينار. حمادي الدنيا خربت. الطاولة انباعت، بيت سليمة الخبازة انباع، النخلة راح تنقط. مرهون لا تبكي، مرهون لا تبكي، لا تبكي. مرهون لا تنمرد، مرهون لا تنمرد. اجماع المريد يا حماد، اجماع المريد. قيموا الخبزة الراس. اركض ورا الخبزة، اركض وراها، لا تظل قاعد بباب الجامع، اركض. تدرون اني بيش اشبه العمر؟ اشبه في الدرب طويل طويل طويل، وبين مشيت كل كم ساعة رغيف خبز وطاسة مي. بني آدم لازم ياكل لقوته ويمشي حتى لما يوصل لرغيف اللاخ يكون تو جوعان، وهم ياكل لقمته وهم يمشي، وعلى هالديدان ما يجوع، بس من يوقف يجوع ويمكن يفطر. وبني آدم من هو شباب يركض لو يمشي ويوصل لرغيف الخبز وهو بعد ما جوعان. هذا سبير، هذا بني آدم من يكبر يقوم ما يقدر يركض، يجوع قبل ما يوصل، يجوع وهو نص الدرب، وراه يجوع وهو ربع الدرب، بعدين يوقع ذيك الوقعة ما يقوم من وراها. هيك ناس دنياتهم كلها ركض ركض ركض. بس مو كل الناس هيك يا حمادي، كل الناس تركض صحوبي، بس اكو ناس عن ناس، اكو ناس تركض على يديها ورجليها، واكو ناس تقعد بعربانه من هاي الزينة ويجروها زوج خيل هم من هاي الزينة وياكلون اشكال ارناق. هذول المحتشمين. محتشمين؟ هم بعدكم تحجون عن المحتشمين؟ يا محتشمين ذول ظلوا محتشمين، راحوا ويا مدير رجل العتيق. شفت سووا بيه؟ نقلوه من فراش عند المدير للورا، شلون يخونون الواحد؟ ايش قد داراهم وش قد تعب عليهم، وكان مقبح ويا الكل على موتهم. تالي ما تالي سووا بيه؟ نقلوه للاوراق ويا الزبيل. صار قللوا معاشه لو سووا فراش، اشو كان فراش ويظل فراش. لا عين صحوبي، انت عاقل وتفتهم فراش عن فراش فرق. شنو هو الفرق؟ صحوبي، واكو ناس تركض ورا عربانة المحتشمين ركب، الخيل بس ركضه مثلهم حتى يوصلون لرغيف الخبز، بس هم مش عبالهم هم القاعدين بعربانة المحتشمين. كنت عربانتي بعدك لسه ما متت؟ ولك عربانتي احسن، اقلها قاعد عالسكمني مال عربانه، مو دا يركض ورا عربانة المحتشمين. عاد بعد لو تموت ما تشوف بعينك عربان. وليش اموت ما اموت بالقسمة.